بالامس انا النهارده دعيت كل مؤسسات الوفد للاجتماع. دعيت الهيئه العليا للحزب، دعيت رؤساء اللجان العامه بالمحافظات، دعيت اتحاد الشباب الوفدي، اتحاد المراه الوفديه، اتحاد العمال الوفديين هيئه مكتبه، علشان نضع امام مؤسسات الحزب ما حدث بالامس. ما حدث بالامس كما قراتم في وسائل الاعلام ان بعض ممن تم فصلهم من حزب الوفد باجماع اراء اعضاء الهيئه العليا ورؤساء اللجان العامه في المحافظات في اجتماع مشترك، وبؤكد انني في هذا اليوم ما كنت ارغب في فصله، ولكن امام اجماع الهيئه العليا خدنا قرار الفصل. وخدنا قرار الفصل لان كل ما كان الوفد يبقى له موقف سواء سياسي او موقف على الارض نفاجأ باعمال واجتماعات تتم للإساءة للوفد. اللي عايز يسيء لشخص رئيس الوفد يسيء لشخص، لكن ما حدث وما يحدث كان إساءة للوفد وليس لرئيس الوفد. عندما بدأنا الانتخابات تشكلت مجموعة أطلقت على نفسها إصلاح الوفد، وهذه المجموعة كانت ضمن قيادات الوفد أو بعضها من 30 سنة، وكانوا معانا طوال 4 سنوات فترة الرئاسة الأولى، وكأن الإصلاح المطلوب لم أو أصبح مطلوبا بعد أن فقدوا الرئاسة أو رئاسة الحزب الانتخابات لمرتين. المرة الأولى في 2010 مجموعة كانت تساند زميلنا السابق وسقط الأستاذ محمود أباظة في انتخابات نزيهة بإرادة الوفديين. وفي 2014 أيضا ترشح زميلنا الأستاذ فؤاد بدراوي وأيضا بإرادة الوفديين، فزت بإرادة الوفديين. أصول الديمقراطية، ولكن للأسف الشديد مورست أعمال تتنافى مع كل القيم الديمقراطية ومع ثوابت الأرض. وبدأت جبهات، مش عايز أقول التوجهات كان شكلها إيه، كل ما ناخد موقف على الأرض سواء موقف سياسي، موقف تنظيمي، موقف حزبي، نفاجأ ببلبلة للإساءة. والحقيقة واحنا بنتحرك في انتخابات مجلس النواب من العوامل الكبيرة جدا اللي صعبت علينا المأمورية هي ما حدث إيحاء للرأي العام أن الوفد منشق وأن الوفد منقلب على نفسه، كل ما نسعى لشخص يترشح على قوائم أو على اسم حزب الوفد كان بيردوا رؤساء اللجان عندنا ويقولوا الناس بتكلمنا تقول لنا ده انتوا عندكم انشقاق، انتوا عندكم خلافات، انتوا. وكان الهدف من التحركات دي قبل الانتخابات واثناء الانتخابات كان الهدف الرئيسي ان الوفد ما يفوزش ب4-5 مقاعد زي ما كانوا بيراهنوا على كده ويتخلصوا من رئيس الوفد يتحمل المسؤوليه ويتخلصوا منه. شاءت اراده ربنا وشاءت اراده الشعب وقيمه الوفد لدى المصريين أن يكون للوفد 45 نائبا، وأن يكون للوفد في كل معركة داخل مجلس النواب علامة وبصمة. وأصبحت الهيئة البرلمانية للوفد من ناحية الممارسة البرلمانية في مرتبة ينظر إليها بكل التقدير والاحترام داخل مجلس النواب وخارج مجلس النواب.